خصنا نقطعوا السيل. خصنا نقطعوا السيل عاد نحلوه. السلام عليكم، معكم مهدي. مرحبا بكم في انستنت ريفيو، فيديو اللي غنديروا فيه الانبوكسين ديال سامسونج نوت 10 بلس، برودوي اوفيسيال ماروك. دونك on vient de le recevoir. يا ربي تسمح لي، on vient de l'acheter. كاينش on ne reçoit rien pour l'instant. دونك on vient de l'acheter وان شاء الله غنحلوه وغنشوفوا فيه لي زاكسيسوار اللي معاه وغنشوفوا ليرغونومي ديال لاباغاي وكيفاش داير. دونك ها لا بواط ديال نوت 10 بلس، خديناه في البلاك ماشي لوطر كولور اوراغلو. سي لا سول فاصون باش تحل هاد لابواط هي دير بحال هكا. خصنا نقطعوا السيل. خصنا نقطعوا السيل عاد نحلوه. ها هو النوت 10 بلس، كله نوار، غير نوار، فريمون واعر، فيه كولور واعره، نوار. on distingue même pas les bords من l'écran كيف ما كتشوفوا. en arrière on voit déjà la présence de plusieurs caméras flash, autres objectifs. Et après on va les remonter en détail. Donc vraiment appareil qui ben واعر, tient bien en main, واخا كبير خفيف. on voit qu'il est vraiment léger. les caméras اللور très design. شوفوا القدام شنو فيه. donc القدام on voit même pas le point noir اللي normalement caméra faciale صغيره كتبان. donc on continue avec la boîte. سوبر معاه بوشيت. اي بان هاد القضيه هادي ما عمرنا ما كنشوفوها في ابل. بوشيت ديالو دوريجين، on est sûr qu'il sera très bien protégé بهادي. c'est du plastique a priori de bonne qualité. c'est sûr que ما غاديش يصبر لي شوت ديال 3 ولا 4 متر، ولكن c'est un bon étui pour protéger le téléphone. super option زوينه هادي. اوكي لو تروك باش نخرجو لا بوس. دليل الاستعمال، نقل المحتوى، الاوراق اللي حتى شي واحد ما تيقراهم ولكن كنخبيوهم كنحافظوا عليهم. عندي انا ديال إريكسون ديال 2001 و 2003 باقيين عندي الاوراق، شي نهار يقدروا يصلحوا. دونك فيه super fast charging, c'est ce qui est écrit. D'accord, super fast charging, USB-C, prise murale. هنا شنو هو هاد l'accessoire. donc adaptateur من l'USB من port USB l'USB-C. دابا لا نوفيل تكنولوجي هي l'USB-C. كلشي غيكون عنده l'USB-C. هادي سي لا نوفيل تكنولوجي ابار جيماجين ابل اللي هما مازال كيستعملوا اللايتنينغ. مي بدينا كنشوفوا في كيلكو اورديناتور ديالهم بحال لي ماك بوك برو و لي ماك بوك اير، بدينا كنشوفوا لا بريزونس ديال لي يو اس بي سي. سا سخي بيان كلشي يولي يستعمل اليو اس بي سي، ما تبقاش تقلب على شارجور ديال ابل، شارجور ديال سامسونج ايتترا. فريمون الكاليتي ديال لي كارطون اللي لقينا في هاد لا بواط سي د لا بون كاليتي. حتى هاد لو شارجور ثقيل زوين، زعما كتحس بلا كاليتي. كانت باقا شي حاجه هنا ما وريتهاش لكم. Non, je suis en train de découvrir le téléphone معاكم. donc غتفهموا بانني حتى انا جو في لا ديكوفيرت معاكم. هادشي سي بيزار. شنو هو هذا؟ شوفوه. بان راه كلشي كيتقطع ليا، دونك سي ان بو سبيسيال. واو شنو هادشي؟ اي بان دونك وي سي سا. دونك هادو غيكونوا ديال الاسبان، هادو سيغمون غنحتاجوهم. داكوغ. دونك ابخي ان شاء الله راه غنرجع ليهم وغنقول لكم شنو غادي نديرو بهم وكيفاش نبدلوهم. لي زيكوتور افيك فيل AKG
دونك سامسونج كتعامل مع هاد لا مارك AKG. حلوهم. دونك سي دي زيكوتور سون فيل، pardon سي دي زيكوتور افيك فيل كيعطيو معاهم لي rechange pour les écouteurs. Ou c'est des écouteurs USB-C. La nouveauté في هاد النوت 10 c'est qu'il y a plus de prise jack. شحال وهي سامسونج كتدافع على البريس جاك بان ما خصهمش يحيدوها، لان ابل فاش حيداتها سامسونج ضحكات عليها بزاف، دارت عليها دي فيديو ترول وكلشي. مي دابا سامسونج الي اون تران دو ريفير لا ميم شوز، حتى هي حيدات البورت جاك. غير باش تعرفوا هاد لي غروند مارك علاش كيحيدوا البورت جاك من التليفون. دونك البورت جاك هو اللي كنديروا لي زيكوتور نورمال، لي زيكوتور اللي عقلنا عليهم القدام اتسيتيرا. هاد لي غروند كومباني تيحيدوا البورت جاك باش يربحوا في الرق ديال التليفون، باش التليفون يكون رقيق، ويطلعوا لوطونومي ديال لا باتري. دونك يديروا لي باتري كبار ويستعملوا ان بور اللي يصلح في كلشي. ابل هي الاولى دارت هادشي، هي لا بروميير اللي حيدات البورت جاك، وكلشي كريتيكاها، كاع لي كومباني كريتيكاوها باش يهرسوا من القيمه ديالها. اي اليوم سامسونج حتى هي حيدات البورت جاك. دونك هادو هما لي زيكوتور. هنا سي دو بلاستيك، زيكوتور ان بلاستيك لا مارك AKG. ومن بعد هنا سي دو فيل بحال لي لاسي ديال لي زيسبا. هادي هي الكاليتي ديالهم هنا، سي بيان بور كو سا سوا بروتيجي. وهذا لو بور USB-C فريمون كاليتي مزيانه، كتحس بلا كاليتي ديال هاد لي زيكوتور. و لو نوار tout est noir. Donc on les laisse de côté. هذا لو شارجور، bien sûr chargeur USB-C les deux ports. La pousse من الفوق فريمون زوينه، كتخرج بواحد الفيناس، سي تري بيان. دونك هنا الميكرو SD. Contrairement à Apple, Samsung مازال il nous donne l'opportunité ou la chance d'utiliser des cartes SD. ou في هاد النوت 10 بلس on peut utiliser des cartes SD jusqu'à 1 تيرا. ها حنا شعلنا السمارت فون، ها الاس بان ديالو on va le remettre à sa place. قدمنا لكم الانبوكسين برومييرمون الاولين في المغرب مع انستنت ريفيو. اتوندينو ان شاء الله بور لو فوار بلوس ان ديتاي، وغنشوفوا حتى الجير واتش ديال سامسونج لا ديرنيير مونتر ديالها كونيكتي اللي ها هي هنايا. غنديروا لها حتى هي الانبوكسين والريفيو. دونك اتوندينو الواتش والنوت 10 بلس. See you later guys, bye bye, merci beaucoup.